ازيكم عاملين ايه؟ النهارده هنعمل اكله اتطلبت مننا كتير جدا، وهي الفول والطعميه البيتي. قبل ما نبدا فيها ما تنسوش تدعمونا بالشير واللايك والسبسكرايب. هنبدا بالفول. عندي نص كيلو فول كنت نقعاه نص ساعه من قبلها. غسلته من ميه النقع وصفيته وحطيته في الحله بتاعتي. احط عليه جزرايه مبشوره، ليمونه كامله مش متقطعه، ومعلقتين خل. هنزل عليهم بتقريبا لتر ونص ميه مغليه، وهحط كمان نص كوباية قمح بليلة. ممكن استخدم بداله عدس اصفر. لو مش حابة ان انا استخدم الاتنين مفيش اي مشكلة. هياخد غلوة معايا على النار، بعد كده هنقله على عين اصغر ونار هادية. هياخد معايا في الحلة البريستو تقريبا من 3 ل 4 ساعات. لو في الدماسة بياخد من 8 ل 9 ساعات. الفول بتاعي استوى وكوباية الفول بقت ناعمة جدا. هحضر طبق الفول بتاعي. انا هعمله بطريقة بسيطة جدا. هتبله بملح وفلفل، كمون، سنة شطة. اقلبهم كويس. احنا في البيت بنحب ناكل الفول بتاعنا مهروس. ههرسه بالهاند بلندر. لو مش عندي الهاند بلندر ممكن استخدم شوكة هراسة البطاطس. عصر عليه هنا دلوقتي نص ليمونة، او ممكن استخدم ليمونة كاملة حسب انا بحب طعم الليمون يكون عامل ازاي في الفول. وهحط عليه كمان زيت عادي، ممكن زيت عباد الشمس او ذرة. الناس اللي بتحب طعم زيت الزيتون هيبقى اضافة هايلة جدا. انا هزين الطبق بتاعي في الاخر بطحينة ومعلقة زيت حار، عشان كده استخدمت زيت عادي. هنبدأ نعمل الطعمية. عندي نص كيلو فول مدشوش او مقشور منقوع لمدة ساعة. هنزل عليه 2 كرات او بصل اخضر لو مش عندي كرات، وشبت وكزبرة وبقدونس، 10 اعواد من كل حاجة فيهم، ومعلقة كزبرة حب. هقلبهم كويس وابدأ اطحنهم في الكيتشن ماشين او محضرة الطعام بتاعتي. انا مش هستخدم بيكنج باودر او بيكنج صودا، عشان مش بحس ان هم اللي هيعملوا لي الاضافه المميزه. انا الطعميه بتاعتي هتطلع مقرمشه من غير ما اضيفهم خالص. هنا بزود الفول بتاعي حبه حبه. طبعا الفول بتاعي لو نلاحظ ان هو خشن، انا ممكن ازود على الفول اثناء الطحن بتاعه تقريبا نص كوبايه ميه. يعني معايا من معلقه بقى، بفضل ازود حبه حبه
هنا الطعمية بتاعتي جاهزت وشكلها تحفة. دي الطعمية بالبيض مقرمشة، سامعين الصوت؟ السوا بتاعها مظبوط من جوه ومقرمشة من بره، جميلة جدا. دي الطعمية اللي حمرناها في الزيت العادي. دي الطعمية اللي اتخبزت في الفرن. هنشوف في اخر الفيديو برضو صورة تاني للطعمية اللي بتتخبز في الفرن بتقديم مختلف خالص، والفول كمان ليه تقديم تاني مختلف، هنشوفهم في نهاية الفيديو. يا رب تكون الوصفة بتاعتنا عجبتكم، ومستنيين نسمع آرائكم.